It's gonna be very hard for me to lean back for this one. I'm gonna be like this. One. مساء الخير جميعا ونرحب بكم في الحلقة الخامسة والحامسة من برنامج بو عالتابو. علي ضغطة، يعني بعد ما بلشنا الحلقة بس علي ضغطة. كيف في بعض عالم بالمجتمع تبعنا بلوموا الضحية بس يصير في اغتصاب؟ بو عالتابو. اكيد يلي بيفهم هيدي اللغه اللي عم تطلع من كلمتي بيعرف حدا او قاري شيء او شايف فيديو where الرجل و sometimes النسوان عم بلوموا الضحيه بس يصير عندها حاله اغتصاب. بلوموا لبسها، بلوموا تربيتها، بلوموا السهر، بلوموا كذا شغله، وكل هول القصص ما بتطبق. بتعرفوا ليه؟ لأنه الاغتصاب بيصير للمحتشم، مش لابس شيء، للأطفال، للنساء، للرجال، بنص النهار، بنص الليل. الاغتصاب بيصير بكل الأحوال، والشيء الوحيد الانكومن بين كل هول القصص هو المغتصب فقط ولا غير. ما في حدا أبداً بيستاهل ينلام على الاغتصاب، ما في حدا بيستاهل يتحاسب على الاغتصاب، ولا حتى حياته لازم تصير تعتير إلا المغتصب. معظم الوقت البلاد والقوانين اللي بتحمي المغتصب instead of الضحية they're run by men. من الآخر they're run by men. من نحن وصغار بعلمونا إنه البنت اللي بتلبس مثلا شوي ريسكي وشوي سكسي أكتر من غيرها بتستاهل شو بيصير لها لو كان هيدا الشيء اغتصاب. I cannot talk. ما في اقولها بطريقه جديه لانه ما بصدق انه في بعض العالم بفكروا بهالطريقه. نحن تربينا بمجتمع بيقول انه الرجل فيه يعمل شو ما بده، ولكن المراه لازم تحتشم ولازم تحترم حالها. كل هول القصص بيكونوا المصدر تبعهم من الاديان القديمه، وبنتفهم هيدا الشيء، ولكن بس يتطبقوا على اساس مصلحه الرجل ولكن يحملوا حمايه المراه، هون بصير في ريد لاين. في هلا مثل campaign that's going around on TikTok, memes on Instagram, etc. where في مثل كتيبة مكتوب احمي ابنتك، شاخطينها وكاتبين بدالها ربي ابنك، لأنه الضحية هي 3/4 الوقت المرأة، هي يلي بتنخصب، هي يلي gets raped and hurt and sexually harassed. All of these things happen to the woman and they want us to be safe, be careful, don't go out, change the way you get dressed. Everything is about the woman. بس أساس المشكلة هي الرجل، هو المغتصب، هو المتحرش، هو البريدتور. ما بتقولوا للبري تروح ندبي وروحي زبطي حالك، لا، بتعلموا البريدتور. بدل ما تحكم على غيرك ليه ما بتتحكم بحالك؟ ويلي عم بيربي الشباب بهالعقلية انه في بنات عن جد بتستاهل الأذى لهالدرجة الوسخة المأذية اللي بتضل معها لمدى الحياة، انتو كمان فيكن توعوا حالكن شوي. مش غريب بالنسبة لكم الموضوع انه كل النسوان بتعرف مرة تأذت او حدا تحرش لها او اغتصبها، ولكن بس تسألوا نفس السؤال لرجال ما حدا بيعرف عن شو عم تحكي، ما حدا منهم مغتصب، ما حدا منهم بيتحرش بالبنات. من بعد ما خلصت هيدي الرسالة للرجال وللعالم يلي بفكروا انه المغتصب اتس اوكي، بدي احكي مع النساء والضحايا يلي انا كل احترام لكم، كل شيء قضيتوه وكيف عم تتخطوا هيدا الشيء. احكوا، مش ضروري تحكوا بالاسم انه صار معكم يلي صار معكم وبالتفاصيل، ولكن the more awareness that we raise the more بخاف المغتصب يعيد غلطته، the more بخاف غيره حتى تخطر الفكرة على باله. كل ما انتم اجتمعتوا كنساء واجتمعتوا كمجتمع ونحن معكم ونحن ورا ظهركم and it's an entire community that wants to protect you، كل ما they get weaker. Unfortunately هول two forces، مع انه we're both human beings واثنيناتنا يعني مفروض نكون لبعض، صرنا اثنين ضد بعض. بس اذا هيدي هي الحالة انه the rapist can get away with it و it's all the victim's fault، بو على هالتابو ولازم نغيره. Thank you, goodbye. Thank you guys, bye. مسيطرة همشيك مسطرة. That's the song for this episode. بدي كسر لكم راسكم.